السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم دبل الفا في فيديو جديد على لاشين كوميرسيال نوليدج. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نتكلموا على لي سكونت كوميرسيال. الدرس اللي يكون في الموديل ديال لي كالكول كوميرسيو. غادي نطرقوا ليه من الناحية التعريفية، غادي نشوفوا واحد لا ديفينيسيون اللي كتعلق بلي سكونت اون جينيرال. ابخي غادي نشوفوا كومون كالكولي ان اسكونت، الكالكول ديال لي سكونت غادي نشوفوا فورميل اكزامبل اللي غادي نفهموا منه داك لا فورميل مزيان. من بعد غادي نشوفوا كومون كالكولي لو طو ديال لي سكونت، و ابري غادي نشوفوا لا فالور عفوا لا فالور اكطويل اللي كتكون مرتبطه بلي سكونت ديالنا، والكونكلوزيون اللي غادي نعاودوا فيه كلشي من ازيرو. Bon, la définition d'INR, les escomptes commerciaux et le montant de l'intérêt au taux d'escompte calculé sur les valeurs nominales de l'effet de commerce pour la durée qui sépare la date de la négociation de la date d'échéance. يعني كيقولوا l'escompte commercial et le montant de l'intérêt هو داك المونطون ديال l'intérêt اللي ديجا قريناها في الفيديو السابق. هذاك المونطون ديال l'intérêt مضروب في لو طو ديسكونت calculé sur la valeur nominale اللي غادي نشوفوها من بعد de l'effet de commerce pour la durée، يعني غادي نضربوها في لا دوري اللي هي n. لا دوري مالها كي سيبار اللي كتفرق لنا لا دات دو لا نيغوسياسيون، اللي كتفرق لنا لا دات ديال لا نيغوسياسيون، يعني كنيغوسي على واحد الثمن من نهار بغيت كنسول على شي حاجه، مثلا بغيت نشري وداك لو بري الاول يلاه كنيغوسيي فيه de la date d'échéance. La date d'échéance يعني le délai ou bien la fin du délai، يعني في الاخر ما بين لا date de négociation اللي هي في الاول حتى الاخر ديال داك البيريود اون جينيرال، يعني داك لا دوري اللي كتكون ما بين هاد لي دات هادو بجوج بيهم. يعني دابا تعريف الكوميرس ديال لي سكونت كوميرسيال كي يتمثل في الفورميل اللي كتجمع ما بين لانتيري لو طو كوميرسيال اي ان واللي هي لا دوري، وغادي نشوفوها في التالي مع كومون كالكولي ان اسكونت. كيقولوا لنا في الفورميل ليسكونت كوميرسيال سو كالكول كوم ان انتيري، كيتحسب بحال لانتيري سيلون دي زيمبار. مثلا غادي نجمعوا عندنا هنايا هاد لي ليتر هادو بيان هاد لي تيرم شنو كيعنيو لنا، وحيت هما اللي غادي يتمثلوا لنا في الفورميل. عندنا غران في سي لا فالور نومينال، عندنا تي سي لو طو ديسكونت لو طو بطبيعه الحال، عندنا ان لا دوري، او هو ليسكونت كوميرسيال. بون اون اوبتيان لا فورميل سويفون. غادي نشوفوا الفورميل ديالنا هي ليسكونت ديالنا شنو كيساوي لنا لا فالور نومينال غران في مضروبه في لو طو ديسكونت مضروبه في ان اللي هي لا دوري على 36000. سهله وبسيطه، غادي نفهموها كثر وكثر في ليكزامبل اللي عاطينو لنا هنا. ان كوميرسيون غومي ا سون بونكي، حنا نعقلوا اللي كيهمنا مثلا فوق ما يجي شي تي بي دي زيكزارسيس ولا في امتحان مثلا، اون فوا نقرا التمرين بين قوسين هاد الهضره طبيعه الحال، اون فوا نقرا التمرين ناخذ المعلومات الاساسيه. مثلا هنايا بوغ اسكونت ان افي غادي ناخذو لي سكونت، غادي ناخذو لي في ديالنا اللي هو 12600 درهم بايابل دون 45 يعني 45 يوم اللي هي ان. ابخي عندنا لو طو 10% وكيعطيونا سؤال كالكولي لو مونطون دو ليسكونت ريتوني بار لو بانكي. اللي جدو هاد البونكي هذا غادي نطبقوا الفورميل ديالنا اللي هي اسكونت كتساوي 12600 درهم اللي هي الفالور نومينال، هو البري الاول اللي بطبيعه الحال اللي عندنا، كنضربوا فيه 10% ديال لوطو، من بعد كنضربوا فيها 45 جوغ اللي عاطينا هما، ولا بعض المرات كيعطيونا من مثلا لو 30 ماي حتى لو 15 ديسمبر، وكنحسبوا حنايا داك لا دوري كتكون بطبيعه الحال ماشي شي حاجه اللي فيها اشكال. كنقسموها على 36000 وبطبيعه الحال كتعطينا لي سكونت ديالنا اللي هو 157.50 درهم. حنا ما كيهموناش هنا بطبيعه الحال لي مونطو، اللي كيهمنا هو نطبقوا الفورميل ديالنا. طبقنا خدينا لا فالور نومينال اللي كنا لكم هي البري الاول، كنضربوها في 10% مضروبه في 45 يوم على 36000 ديالنا اللي هي عدد الايام. بطبيعه الحال الا كانت مثلا شهر ولا 3 شهور مثلا اللي هي 3 موا كنقسموها على 120، كانت 9 شهور مثلا 9 120. الا درنا مثلا لنفرض ان 9 شهور عفوا مثلا 6 شهور مثلا 6 شهور فيها 180 يوم، غادي نديرو 36000 بحال دابا 45، يعني فوق ما نلقاو الايام كنديرو 36000. بون من بعد ما شفنا كومون كالكولي ان اسكونت وعرفنا بان ليسكونت كيساوي لا فالور نومينال مضروب في لو طو مضروب في ان اللي هي لا دوري على 36000، غادي نشوفو كومون كالكولي لو طو ديال
ليسكونت. كيقولوا لنا في الفورميل ديال لوطو انه كيساوي 36000 اللي هو المجموع ديال لي جور مضروب في ليسكونت على لا فالور نومينال مضروبه في لا دوري اللي هي ان. يعني E, l'escompte بطبيعة الحال commercial, grand V c'est la valeur nominale, N c'est la durée. Exemple ديالنا اللي غادي يفهمنا بطبيعة الحال, une traite, les traites de 3000 dirhams escomptée pour 20 jours fait l'objet d'un escompte de 8,50 dirhams كيقولوا لنا السؤال quel est le taux utilisé. Quel est le taux utilisé? Bon, نطبقوا لا فورمول ديالنا وغادي يوضح لنا كلشي. عندنا الفورمول كتقول لنا 36000 مضروبه في ليسكونت كنقسموها على لا فالور نومينال مضروبه في ان اللي هي لا دوري. كناخذوا لوطو ديالنا كنطبقوا لا فورمول 36000 مضروبه في ليسكونت ديالنا اللي هو 8 درهم فاصله 50. ابري كنقسموها على لا فالور نومينال اللي هي 3000 درهم اون تريت دو لو بري الاول هي لا فالور نومينال كنضربوها في 20 جور ولا 20 جور اللي هما عدد الايام اللي هي ان لا دوري وكتعطينا لوطو اللي هو 5.10%. هما دي فورمول خاصهم يتحفظوا ولكن غادي يتحفظوا بالفهامه بلي زيكزامبل بلي زاكتيفيتي بزاف. نعاودوا شنو قلنا في الفورمول الاولى ديال ليسكونت. قلنا بان الفورمول الاولى ديال ليسكونت كتساوي لنا لا فالور كنضربوها في لوطو كنضربوها في ان وكنقسموا على 36000. واضحه. كنجيو لوطو الى يمكن يطيح شي سؤال يقول لك كالكولي لوطو من بعد ما كالكوليتي من بعد ما تكالكولي ليسكونت ولا المهم جو سي با كيقول لك لوطو كتجي كدير 36000 مضروبه في ليسكونت على لا فالور نومينال مضروبه في ان. دابا واضحه. نشوفوا لا فالور اكطويل ديالنا. Bon, la définition de la valeur actuelle est la différence entre la valeur nominale, les grand V, اللي قرينا عاد دابا, et l'escompte commercial. يعني من التعريف من لا ديفينيسيون يمكن لك تخرج لوجيكمون داك الفورمول. قالوا لنا هي الفرق ما بين لا فالور نومينال و ليسكونت. دائما تسمع الفرق دائما الطرح. يعني لا فالور اكطويل est égal la valeur nominale moins l'escompte grand V moins E. L'exemple ديالنا كيقول لنا un commerçant négocie une traite هي la valeur nominale هاد لا traite de 8240 dirhams payable dans 55 jours 55 يوم. لو طو ديسكونت 12%. عطاونا المعلومات ديالنا. من الافضل دائما غير نشوف ليكزيرسيس بحال هكذا نقيد لي زانفورماسيون ديالي نحطهم عندي. ندير مثلا في غران في اللي هي لا فالور نومينال ايت ايغال 8240 درهم. ندير الان اللي هي لا ديغي 55 يوم وبطبيعه الحال نحط حداها لو طو ديسكونت اللي هي 12 يوم باش نحيد عليا العدد ديال نبقى نقرا دائما ونجبد لي مونطون. اون دوا كالكولي لي سكونط بطبيعه الحال باش خصنا نكالكوليو لي سكونط هما الاول عاد ندوزو لا فالور اكطويل. يعني كيقولوا لنا في لا فالور اكطويل راه كتساوي لا فالور نومينال ناقص لي سكونط. هنا خصنا نخرجوا لي سكونط بعد عندنا غير لو طو ديال لي سكونط. كنطبقوا القاعده ديال لي سكونط اللي هي لا فالور نومينال مضروبه في لو طو مضروبه في ان على 36000. طبقناها هي 8240 مضروبه في 12 مضروبه في 55 على 36000 كتخرج لنا واحد المونطون اللي هو 151.07. ناخذوه كنشدوا المونطون الاول اللي هي لا فالور نومينال اللي هي 8240 وكنقصوها من المونطون ديال لي سكونط اللي خرج لنا واللي كتخرج لنا التوتال هو 8088.93. حنا ما كيهموناش طبيعه الحال لي مونطون اللي كيهمنا هو نطبقوا لي فورمول. الفورمول اللي عطاونا هنا اسكونت كتساوي في تي في ان على 36000. نخرجوا لي سكونت ديالنا ومن بعد غادي نخرجوا لا فالور اكطويل ديالنا. بون الدرس ديالنا كان هو هذا. نعاودوه بعجاله. قلنا في الاول بان لي سكونت كوميرسيال هو الفرق ما بين لانتيغي هو المونطون ديال لانتيغي مضروب في ان مضروب في تي على 36000. ابخي شفنا لوطو اللي قلنا بان لوطو كيساوي لنا 36000 مضروبه في لي سكونت على لا فالور نومينال مضروبه في ان. ومن بعد شفنا لا فالور اكطويل اللي قلنا انها كتساوي لا فالور نومينال ناقص لي سكونت. الدرس بسيط ولكن فيه شويه ديال الحفاظه ديال لي فورمول. 3 ديال لي فورمول ماشي شي حاجه. بلي تي بي ولي زاكتيفيتي بزاف غادي تحفظوا. نتمنى نكون بسطت عليكم ما امكن. ان شاء الله الفيديو الماجي غادي يكون على لاجيو
تي تي سي الى جي اور تاكس. غادي يتضمن بطبيعة الحال لا تيفيا الى كوميسيون بثلاثة. نتمنى نكون وصلت لكم لي سكونط اون جينيرال كيفاش نخرجوا لوطو، كيفاش نخرجوا لا فالور اكتويال. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الى فيديو قادم ان شاء الله.